بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بحضراتكم جميعا مرة تانية. معكم دكتور محمد عفيفي وموضوع جديد من موضوعات الفوتوشوب، والنهاردة هنتكلم عن إكمال موضوع تصحيح اللوني للصور الفوتوغرافية. كنا اتكلمنا المرة اللي فاتت عن الهيستوجرام وازاي نستعمله، وقلنا ان الهيستوجرام دوت بيديني دلالة على توزيع اللون على مناطق الهايلايت ومناطق الميد تونز ومناطق الشادوز. وكل العينات اللي اشتغلنا عليها في الفيديو اللي فات كان فيها مشكلة فقط في منطقة الشادوز او منطقة الهايلايت. الهيستوجرام اللي موجود قدامنا دوت بيوضح لي الفكرة. عندي الهايلايت بتمثل في اللون الابيض، والشادوز بتمثل في اللون الاسود، وطبعا دي الميد تون. كانت المشكلة في الصور الفوتوغرافية كلها اللي أنا اشتغلت عليها الفيديو اللي فات إن التوزيع كان بيبقى فيه مشكلة عند الوايت وعند البلاك، لكن ما كانش بيبقى فيه مشكلة في منطقة الميد تون. طبعا واضح من الدياجرام اللي موجود قدامنا ده أو الهيستوجرام اللي موجود قدامنا إن الارتفاعات ديت هي عدد البكسلات الخاصة بكل لون وتوزيعها على المناطق اللي فيها الهايلايتس أو الميد تونز أو الشادوز. نرجع تاني مرة تانية عن الصورة اللي احنا هنشتغل عليها دي. احنا قلنا ان اقدر اقرا الهيستوجرام من هنا. المشكلة بقى في الصورة دي ان ما عنديش مشكلة فقط في الهايلايت ولا في الشادوز، انا عندي مشكلة في الهايلايت وفي منطقة الميد تون. دي مشكلة كبيرة لازم نشوف لها حل. طبعا عشان نحل مشكلة الهايلايتس ده بكل بساطة نضغط على كنترول ال ونبتدي نعمل ازاحة للالوان في اتجاه الهايلايت. بكده احنا صلحنا مشكلة الهايلايت، لكن تبقى المشكلة الخاصة بالميد تون. عندي كمان لما نروح على الملف ده برضو عندي مشكلة فين؟ في الميد تون. اذا كان في مشكلة بسيطة عند الهايلايت ففي مشكلة كبيرة جدا عند الميد تون. عشان نحل المشكلة بتاعت الميد تون دي المفروض نعمل ايه؟ طيب نروح هنا برضو نفس الموضوع. عندي مشكلة في الشادوز، برضو الميد تون التوزيع فيه مش منتظم، لازم يكون الكيرف بتاعي جاي هنا كمنحنى جرسي من المنتصف، لكن غير كده بيبقى مشكلة في توزيع الألوان. عشان برضه نحل دي كنترول ال وابتدي برضه أعمل إزاحة عشان أبتدي أعالج منطقة الهايلايت اللي موجودة عندي. هنا برضه في مشكلة عندي، أحاول برضه أحلها كده. المشاكل اللي هي العادية دي نقدر نحلها بكل بساطة من خلال استعمال الليفلز. يبقى احنا كده ظبطنا كل الموضوع. مشكلة الهايلايت ومشكلة الشادوز ما بقتش موجودة عندي. طب لو رحت عند صورة زي دي كده، ازاي أنا أعالج المشكلة اللي هنا؟ اقدر اعالج المشكله اللي هنا بالتحديد. احتمال لو انا حددت عملت سيلكت على المساحه دي كده هلاقي عندي الهيستوجرام بدا يقرا الالوان فقط في المساحه المحدده. هنا لو دخلت على ليفلز وبدات برضو احرك في الاتجاه ده وقلت اوكي وكنترول دي عشان اعمل دي سيلكت، اعتقد اني وصلت لنتيجه افضل بكتير في توزيع الالوان داخل الصوره. ده حل، لكن هعمل تراجع عن الحل دوت وخلينا شوية. هنا برضو نفس الموضوع، بقت فيه مشكلة أكبر إن أنا مش قادر أعمل تحديد. التحديد هنا هيبقى صعب جدا عشان أحدد الأماكن اللي فيها مشكلة. هنا احتمال برضو أعمل تحديد. يبقى احنا عرفنا فكرة التحديد. عندي طريقة تانية للمعالجة، أقدر أضغط على Adjustment من Image واخد منها الكيرفز، والكيرفز دي بتقدر تعالج لي ولكن من خلال الكيرف اللي موجود عندنا ده. ممكن احط نقطه هنا دي منطقه الهايلايت، واحط نقطه هنا في منطقه الميد تون، واحط نقطه عند منطقه الشادوز، وبعدين ابتدي احاول احرك في الاتجاه ده. انا كده اعتقد اني بظبط شويه الصوره في الاتجاه الصحيح. يبقى بكده انا اقدر اظبط الصوره خلال الليفلز اللي موجوده عندي. يبقى احط نقط بس على المستوى او الخط اللي موجود عندك، نقطه تمثل الهايلايت، نقطه تمثل الشادوز، ونقطه تثبت الميد تون اذا كان في مشكله عندك. تعالى نعمل اوكي. اعتقد ان احنا كده حلينا، بس برضو الحل مش مرضي قوي. هعمل كنترول زد. تعالوا بقى نشوف هل الفوتوشوب بيقدر يساعدنا اكتر من كده. انا عندي بقى خيار اخر في القائمه الخاصه بالادجستمنت، وهو الشادوز اند هايلايتس. لما نختار الخيار دوت هنبص نلاقي هو من نفسه بدا يحدد مناطق الشادوز وبدا يحدد مناطق الهايلايت. اقدر انا منطقه الشادوز افتحها شويه واقدر اغمق منطقه الهايلايت. لو ظبطت البالانس اللي بين الشادوز والهايلايتس يبقى انا كده ظبطت الصوره بتاعتي. اوكي كده هنجد ان التوزيع بدا ينتظم على الهيستوجرام. لما نروح عند المثال الاخر ده برضو نفس الموضوع adjustments واخش على shadows وهايلايتس
وبعدين برضه هنلاقيه بمعالجة سريعة جدا بدأ يظبط التون بتاعنا. أظبط أنا ما بين الهايلايت والشادوز اللي موجودة عندي لحد ما تبتدي التفاصيل توضح عندي بالكم والكيف المطلوب. اوكي كده برضو اصبح في انتظام في الهيستوجرام اكتر من الاول. برضو لو حبيت اعمل ليفلز عشان اقرب المساحة دي مفيش اي مشكلة. نقدر نشوف اهو اكتر من مثال يا جماعة، بحاول اطبق عليه نفس الاوبشن مباشرة. هو بيبتدي يظبط لي الدنيا دي، يبين الاجزاء اللي كانت مطمسة. اخر حاجة هنا وده المثال اللي كان عامل لنا مشكلة كبيرة. تعالوا كده نشوف بسرعة جدا بدأ البداية تبقى واضحة اهي. لو حبيت كمان انت تغمق الهايلايت شوية عشان يبدو الجو ملبد بالفوليوم اكتر، يبقى احنا كده ظبطنا الصورة زي ما احنا شايفين. نقدر نرجع تاني كنترول ال، ولو كان في عندي مشكلة برضه في الإضاءات أو في الأماكن الغامقة أقدر أحلها وأقول له أوكي. وبكده نكون قدرنا نعالج مشكلة الميد تون. الفيديو اللي فات اتكلمنا عن مشكلة في الهايلايت ومشكلة في الشادوز، لكن الفيديو دوت بنتكلم عن مشكلة الانبعاجات الموجودة في منطقة الميد تون على الهيستوجرام. أتمنى تكون الجزئية دي واضحة وسهلة وبسيطة، ونحاول نطبقها ونراجع تاني مع بعض. انتظروني في الفيديو القادم نتكلم عن خيار جديد من خيارات تعديل أو تصحيح الألوان داخل الفوتوشوب. أترككم في حفظ الله ورعايته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.